كالعادة يا سادة، اكيد ابو ايفان بن الموصل على المايك. يا بعد الواحات انتو يعني نجيب لكم هذا الخارط ابن الخارط الف مرة جواي خيانة بالنعال وعاصر كبير الناصرين رقص خواتم حسين النعال ابن النعال اللي يقمز بس على البنات. جيت لقيت هنا يقمز على حبيبتي ميوش، نابا يزور عليها، با يزور عليها ناب الخارط. قضيته كان اقول له تعال اعرف فطا يسكت على الجنقل ماشي. قل المهم قضيته هنا باو المايكات. تعال جنقل لا تيزمك شي، تعال جنقل. هاي اثنين بانا شي قد اصعد، هاي 4، هاي 6، 8، 10، 12، 14، 16 مايك. بكل سمك ذا النعوجنا 16 مايك ابن الخارطة. بانا نازل كيبورد ومن شافني جاي ابصم قبل اعطاني تجاهل الخايس ابن الخايس. يا علي كبير زبي كبير الناصرية تقمز بعد على زيادك امك نيجي اوكي ابن القهوة، حتى اعلمك بعد شلون تدق بميوش الخارط. عليكم على الناصرية وشكو كبير بيكم بعلي، خيركم خيركم من يشوفني على المايك يصيب الشلل. وعلي انا من ابصم عليكم واتعلل ابد ما يجيني الملل. يلا دي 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 لا يا امي وش.